في 2023 جهاز من شركة ابل تقدر ان انت تشتغل وتدرس وتلعب عليه بسعر صدقني لو طلعت دلوقتي مش هتصدقه. الجهاز ده ب 3000 جنيه بس، في كمية اوبشن ومزايا ملهاش اول من الاخر، وفي ميزة واحدة بس لو قلتها لك هتدفع 3000 جنيه من غير اصلا ما تعرف كمية الاوبشن والمزايا اللي موجودة في الجهاز ده. عايز تعرف اكتر كمل معانا الحلقة، لايك وشير وسبسكرايب لو الحلقة دي عجبتك، ويلا بينا. السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبين معانا اختراع من شركه ابل، تم انتاج اول موديل ليه سنه 2005، والاختراع ده اسمه الماك ميني. الماك ميني هو اختراع ممتاز جدا من شركه ابل، بيحط في الجهاز ده كميه اوبشن ومزايا كتيره جدا في حجم مميز جدا جدا جدا. فبالنسبه لنا الجهاز ده هو ديسكتوب، لكن الحجم بتاعه عامل اكنك معاك قطعه لابتوب، لان فعلا الحجم صغير جدا جدا جدا، ودي ميزه من المزايا اللي احنا هنتكلم عليها في الفيديو. نبتدي مع بعض واحده واحده ونشرح ونوضح كل المزايا اللي بتميز بيها الجهاز ده، ونتكلم عن اهم ميزه انا قلت عليها اللي هتبقى موجوده في اخر الفيديو لازم تعرفها. من اول بروسيسور كور 2 لحد بروسيسور كور اي 7، فانت عندك كميه اختيارات البروسيسور ملهاش اول من الاخر. فلو عايز حاجه للشغل البيزك اللي انا بس هشتغل عليه، شغل براوزنج، مالتي ميديا، اوفيس، كتابه، ادرس عليه، اذاكر عليه، او حتى العب عليه العاب بسيطه، البروسيسور ده يقدر ان هو يشغل لك اللي انت عايزه باداء كويس ومحترم. عايز تعلي هتاخد مثلا الاي 3 او الاي 5، وعايز اعلى حاجه فيه ممكن تاخد كمان منه الاي 7. الاوبشن دي كلها متاحه في الجهاز ده، وفرق الاسعار مش كبيره. فمثلا لو هنتكلم عن الكور 2 بيبتدي من اول ال 3000، عايز تعلي شويه تاخد الاي 5. الاي 5 في الموديل ده بيبتدي معانا من اول ال 4000. عايز اعلى حاجه الاي 7، الاي 7 عندك بيبتدي من اول ال 5000. فروقات السعر مش كبيره، وستيل حتى لو هتدفع 5000 مش 3000 وتاخد اعلى امكانيات فيه اللي هي الاي 7، ده برضه يعتبر قيمه مقابل سعر محترمه. نتكلم تاني حاجه عن الرامات. الرامات اللي بتنزل في الجهاز ده هي رامات دي دي ار 3، حتى من اول موديل فيه اللي هو كور 2 بتنزل معاك دي دي ار 3. الرامات دي دي ار 3 دي ابجريدبل معاك، ممكن تبتدي معاك ب 4 جيجا رامات، ممكن تخليها 8، ممكن تخليها 16. وطبعا زي ما قلنا غير ان انت ممكن تعدل الرامات، انت ممكن تجيب جهاز اوريدي ببروسيسور اعلى. البروسيسور ما ينفعش تعدله، فالبروسيسور لو كان كور 2 ما ينفعش تخليه مثلا اي 5، ولو كان اي 5 ما ينفعش تخليه اي 7. فانت لازم تجيب البروسيسور على طول بالاوبشن اللي انت محتاجها. لكن الرامات انا اقدر اعدلها مفيش مشكله، لو جت 4 ممكن اخليها 8، ولو جت 8 ممكن اخليها 16، مفيش اي مشكله خالص. ودي ميزه مهمه جدا، مش في كل الموديلات، يعني معاك لحد موديل 2012. بعد 2012 هتلاقي كل الرامات بتبقى بلت ان، فلازم تكون عامل حسابك ان انت لو جبت موديل احدث من 2012 مش هينفع ان انت تعدل الرامات، لكن قبل 2012 ينفع تعدل الرامات عادي. وطبعا لو جبت 2012 او 2011 لحد النهارده هيشتغل معاك زي الفل، و2012 لحد النهارده ياخد معاك لحد اخر سوفت وير او السوفت وير اللي قبل الاخير، يعني 2022 2023. فانت برضه مش هتكون مخنوق خالص في السوفت وير. وحتى لو السوفت وير الابديت معاك ما نزلش معاك الليتست، ينفع تنزل على طول اللي قبله على طول، مش لازم تنزل اخر حاجه، وهيشتغل معاك باداء محترم ومميز. والجهاز ده هيعيش معاك اضعف الامان مش اقل من 3 ل 4 سنين، وممكن يقعد معاك اكتر من كده كمان لو انت مش فارقه معاك ان انت تنزل اب تو ديت احدث حاجه واخر حاجه. فدي نقطه مهمه جدا جدا لاي حد بيفكر ان هو يشتري الجهاز ده. وثالث نقطه طبعا، ودي نقطه مهمه برده، اللي هي الهارد ديسك. الهارد ديسك اللي بينزل هنا هو هارد اتش دي دي، اللي هو مش هارد اس اس دي. هارد الاس اس دي اللي هي بتبقى هاردات سوليد ستيت، الهاردات السوليد ستيت بتبقى اسرع كتير جدا في النقل. ينفع طبعا اعدل الهارد ديسك اللي جاي في الجهاز ده في كل الموديلات بتاعته لحد 2000 تقريبا و18. ينفع ان انت تعدل الهارد ديسك. الهارد ديسك اللي هو جاي اتش دي دي ينفع تخليه اس اس دي، لكن هو بعد 2015 كله بالمناسبه بقى تقريبا اس اس دي. فانت الهارد لو عايز تخليه اس اس دي في الموديلات اللي هي من 2010 2015 ينفع عادي خالص، بتفك الهارد بكل اريحيه وبتغيره وبتركب هارد اس اس دي. ده بيخلي الجهاز اسرع بكتير، وسرعه الجهاز بتبقى افضل 100 مره من الهارد الاتش دي دي. نتكلم بعد كده عن المخارج اللي موجوده في الجهاز. الجهاز ده فيه كميه مخارج كويسه جدا ومحترمه، هتغنيك ان انت تجيب اي كونفرتر او اي حاجه خارجيه عشان خاطر تعرف ان انت توصل الوصله اللي انت بتدور عليها او المدخل اللي انت بتدور عليه. الجهاز ده فيه اتش دي ام اي وفيه ميني ديسبلاي. الميني ديسبلاي بالمناسبه ممكن تخرج منه برده اتش دي ام اي، وممكن تخرج منه فيجا، وممكن تخرج منه مخارج كتيره جدا، وده بتميز في كل اجهزه ابل القديمه. وهتلاقي برده فيه طبعا اليو اس بي، وهتلاقي فيه مخرج لان، طبعا الكلام ده مبقاش موجود. وهتلاقي فيه طبعا غير مخرج اللان ان الجهاز نفسه فيه اوريدي وايرلس. وطبعا فيه مداخل الاي يو اكس لو انت عايز تشغله اي اكس، وفي كمان كارت ميموري مايكرو لو انت عايز تجيب الكارت الصغير بتجيب كونفرتر عادي وبتركبه فيه. فطبعا دي كلها مداخل مهمه جدا ومش موجوده في معظم اجهزه الابل الحديثه. وطبعا الجهاز ده فيه بلوتوث، وغير ان هو فيه بلوتوث وفيه وايرلس. والميزه المهمه اللي احنا قلنا هنتكلم عليها هي ميزه الاير بلاي. الجهاز ده طبعا فيه ميزه الاير بلاي. ميزه الاير بلاي دي بالنسبه لي هي ميزه مهمه جدا جدا جدا، وان انت تجيب الجهاز ده عشان الميزه دي لوحدها اعتقد ده سبب كافي انك تخليك ان انت تفكر تشتري الماك ميني. انت لو عايز تنقل ملف من التليفون بتاعك
الجهاز على طول، عايز تعرض صوره او تعرض فيديو او تعرض حتى لعبه انت بتلعبها من التليفون بتاعك للجهاز على طول، ينفع تعمل الكلام ده كله بميزه الاير بلاي. الميزه دي مهمه جدا جدا، هتريحك في ان انت تشتري وصلات، هتريحك في ان انت لسه بقى هتوصل على الجهاز كابل وتبدا تحط برامج عشان تنقل داتا والكلام ده كله. الكلام ده مش هتلاقيه، الكلام ده في الماك ميني هتعمله بكل بساطه وبكل اريحيه. وفي ناس بتشتري الابل تي في، لو تسمع عن الابل تي في، عشان بس ميزه الميرورنج دي، لكن انت مش محتاج تشتري الابل تي في اللي هو يعتبر بس جهاز بيخلي لك التلفزيون سمارت، مش اكتر اقل من كده. فانت بدل ما تدفع مبلغ في الابل تي في مش اقل مثلا من 5000 او 6000، لا انت ممكن تجيب ماك ميني في رينج 3000 4000 يديك الميزه دي، وكمان يبقى معاك جهاز كمبيوتر. والحجم طبعا بتاع الماك ميني اكبر شويه من الابل تي في، لكن اعتقد ان هو مش فرق شاسع في الحجم. فدي ميزه قويه جدا جدا تخليك تشتري الجهاز ده لو انت عايز تنقل ملفات بسرعه، عايز تعرض فيديو، عايز تلعب العاب من على الموبايل وتشوفها على التلفزيون على طول من خلال الماك ميني. الكلام ده كله طبعا تعرف تعمله بكل اريحيه وبكل سهوله. وطبعا زي كل اجهزه ابل لو هنتكلم عن الماك ميني لازم نتكلم عن الماتيريال والخامات. الجهاز زي ما انت شايف كل الشاسيه بتاعه معدن، فانت لو هتشتغل على الجهاز ده في كسكرتاريه او في مكتب او في شركه بتاعتك مش هتبقى قلقان ان هو لو وقع اتخبط حصل له اي حاجه ان الجهاز ده هيتكسر او هيحصل له حاجه. زي ما انت شايف الشاسيه بتاعه كله معدن، فالجهاز ده فعلا معمول للشغل الشاق، فانت مش هتبقى قلقان خالص ان هو يحصل له اي حاجه، او الاستخدام فيه يبقى استخدام 24 ساعه من غير ما يكون الجهاز ده بيتفصل اصلا. فدي ميزه بالنسبه لي برده شايفها مميزه جدا في كل اجهزه ابل مش بس في جهاز الماك ميني. بكده احنا وضحنا لكم كل المزايا اللي بتميز بيها الماك ميني، يا رب يكون فدنا الكل. والجهاز ده فعلا بالنسبه لي انا شايف ان هو فاليو فور ماني محترمه. لو حابب تشتري الجهاز ده متاح في شركه تروجان، وعاملين عليه اوفر مميز جدا حاليا بالسعر اللي انا قلت لك عليه. تعرف تتواصل معايا من خلال الصفحه ويقدم لك الاوفر اللي احنا لسه قايلين عليه. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، وطبعا لو الحلقه عجبتك اعمل لايك واعمل شير واعمل سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.